اللي تدعي في ولادها. نتوما تقول لك لا، راه امك هذيك، وسير تقاودي امك هذيك اللي تدعي في ولادها. Mais vous êtes malades. تحلف، ها لا بقات فيك، ها لا طفرتيه، ها الام اللي ما تحترمنيش ما تحترمهاش. امك تخسر معاك. شحال هادي كنت كنسمع شي بنات كيتعايروا مع امهم، كنت كتجيني غير عرفتي كنبقى choquée. ملي كتكبري كتفهمي، تقلل عليا الاحترام قلل عليك الاحترام، سالينا. تسبيني نسبك، ما عندكش الحق تسبيني. ماشي حيت ولدتيني عندك الحق تسبيني. ولدتيني غتحترميني. يلا عاودوا معايا هاد الجمله: ولدتيني غتحترميني. ماشي حيت ولدتيني تكويتي مع واحد الراجل، ما اذا كتولدي ما عارفه راسك حتى علاش، ما عندك فلوس ولاده، ما عندك خدمة ولاده، ما عندك جهد، ما عندك صحه. ايوا صافي كملات، بقاو تابعين. هادي راه ردت النص عزيبات والنص الاخر راقصات والنص الاخر ما نعرف فين، ودابا باغا ترجع النص يولي مسخوط والديه. قالت لك الا عايراتك امك عايريها، دوات معاك امك ما تصنتيش ليها، سباتك امك سبيها، دوات معاك امك في مصلحتك ما تصنتيش ليها. المهم بصفة عامة ما تصنتيش لامك، ردي عليها. بقاو تابعينا. بغيت نعرف انا حاجة وحده، هادو باش فايدين المجتمع يتانسبيرو منهم وليدات صغار بنيات صغار. هي قالت لك دابا لا دوات معاك امك ما تصنتيش ليها، عايراتك امك ردي عليها. صراحة نتوما اللي كتشهروهم بحال مونينيكس، بحال لفقي وهدميه ولا ما نعرف شنو سميتها، شهروها، زيدوا شهروها مزيان، زيدوا شهروها مزيان باش تعطيكم النصائح مزيان. دابا قالت لك ما تصنتيش لامك وعايري امك، شوية غادا تعاود تاني تخرج فيديو تقول لك دوا معاك باك تسبيه وعايريه. واش غادي نقول لك انا؟ سير الله يغرق لدين امك الشقف. وكاع هادوك اللي كيتفرجوا فيك حتى هما راه ما عندهمش العقل. عقل.